شوارع الرياض خلت من المارة وامتلأت بأفراد الشرطة والجيش والقوات الخاصة التي أحاطت بنا من كل جهة. هذا طريق العروبة، طريق العلي العام، الشارع اللي بعدها موسى بن نصير، ثم طريق العروبة. هذه المنطقة اللي مفترض أنها تكون مركزية التجمع فيها، والوضع الحالي الآن بعد صلاة الجمعة الحمد لله ما حدث لأنه كل الناس يعني ما صار شيء. تمر الساعات ولا يجد الصحفيون إلا قوات الأمن للحديث معهم أو التقاط صورهم. وفجأة حدث ما أربك حسابات مرافقين الإجباريين. كنا أمام ديوان المظالم عندما ظهر خالد محمد ليرفع صوته وحيدا. أنا هنا عشان أقول أنا نحتاج للديمقراطية، نحتاج للحرية، نحتاج نتكلم بكل حرية، نحتاج ما حد يمنعنا نعبر عن آرائنا. ليه الشرطة هذول كلهم هنا؟ ليه عشان يمنعونا أن نوصل أصواتنا للناس؟ لا، بنوصل أصواتنا للجميع. ما الحكومة ما تملكنا، احنا أحرار، نبغى نعيش بحرية، احنا نبغى نعيش بحرية بس. انت ليه حاسس انك مش عايش بحريه؟ لان انا مريت من هنا مرتين، قالوا اذا شفناك مره ثالثه بنحطك في السجن. ليه؟ في حظر تجول، ما اعلنوا عن حظر تجول. انا هنا لاني انسان حر وابغى اعبر عن رايي. الحين انت شايف الشرطه هذول حولنا ليه هذول جايين؟ عشان يزينون المنطقه، عشان يعني يسوون المنطقه يعني افضل من ما هي عليه. أنا جيت هنا لحالي لأني سمعت أن الناس تتجمع هنا، بس الناس بتتجمع يقولون بعد العصر، بس ما أظن أن أحد بيتجمع في ظل هالتواجد الأمني اللي تشوفونهم بثياب وبدون ثياب، كلهم بوليس وبوليس سري. اللي جو معكم صاحبينكم بالباص باص أمني. وزارة الإعلام الإعلام مو حر، في دولة ملكية الإعلام مو حر، الإعلام ما يقدر يقول اللي يبغى، الناس ما تقدر تقول اللي يبغى، حتى الإعلام عنده أجندة يتكلم ببيانات من وزارة الداخلية فقط لا غير. ما يتوقعون ان احد يوقف ويتكلم مع الاعلام، ما يتوقعون احد يملك الجرأة في السعودية انه يتكلم مع الاعلام لانه بيروح للسجن. انا ابغى اروح للسجن، الشعب يريد دخول السجون، الشعب يريد دخول السجون، الشعب يريد دخول السجون، الشعب يريد دخول السجون. انا خفت وانكتمت الين انفجرت. خلاص انتهى، وش اخاف منه؟ اخاف من ايش بعد؟ حريه ما في حريه، كرامه ما في كرامه، عداله ما في عداله. بس كل الابواب مفتوحه. مش مفتوحه والله يا اختي، الابواب مش مفتوحه. واذا كان لك طلب ولا كان لك شيء انك تجي يوم السبت يقولون ما حضر الامير اليوم، مو جالس، تعال يوم بعد 1000 سنه. انا ابن البلد احتاج كل شيء يجيني بدون ما اتظلم. كل شيء تحتاجه لازم تدخل على الامير، كل شيء تحتاجه لازم تجيب واسطه، اي شيء تبيه لازم تجيب. انا عندي ولد توحدي، ما فيه ولا شيء، الدوله ما تقدم له ولا شيء. تعبنا، ما في مدارس ولا في اي شيء، العالم كله احرار الا احنا في هالبلد. ممكن توصلني زيارتي بس؟ وكذلك فعلنا. الشباب ما جو، ما تحس انهم خانوك؟ الشباب اذا شافوا ما في تواجد امني وهم حرين انهم يتكلمون بيجون، لكن اذا شافوا جو التعتيم اللي موجود هنا نو ما يتعرض موستن. هيحصل لك ايه دلوقتي؟ السجن. وانا مبسوط خلاص، ما في شيء تخسره. انت مش خايف طيب على ابنك على بنتك؟ لا انا عندي طفلين وعندي بنتين، عندي ولدين وعندي بنتين، خايف اكثر عليهم من المستقبل مو من اليوم. في كمين هناك وكمين مجاور وكمين اللي بعده، مستحيل اوصل للبيت ابدا، مستحيل اوصل للبيت، بس الحمد لله وصلت راي. يا امان الله. تعالوا في الحائط ولا في عليشه ولا في سجون النظام الكثيره. السلام عليكم. ان شاء الله اتمنى، بس ما اظن في السعوديه، ما اظن.
الأيام التالية. وحتى نهاية إعداد هذا الفيلم الوثائقي حاولنا مرارا الاتصال بخالد لنجد نفس الرسالة. عزيزي المتصل، إن الجوال المطلوب مغلق، الرجاء الاتصال في وقت لاحق. The Jawal number you're calling is off. Please call again later.